إلهنا يا موصوفا بصفات الكمال، يا منعوتا بنعوت الجلال، يا منزلا عن الشبيه والنقائص والمثال، لا تبلغك الأفهام ولا تحيطك الأوهام ولا تشبه الأنام، حي قيوم لا تموت ولا تنام، الكرماء بخلاء عند جودك، الأقوياء مهازيل في قيودك، النواصي في قبضة جنودك. إلهنا أنجيت من النار الخليل ومن الذبح إسماعيل، وأيدت اليتيم بجبريل، ودمرت أبرهة والفيل بطير أبابيل، ألسنتنا سبحت في علاك، ورؤوسنا ما سجدت لسواك، أنت ترانا ولا نراك ولا نعبد إلا إياك. اللهم صل على أفضل رسلك وأكمل خلقك. إلهنا يا رب الجنة والنار، يا رب الجنة والنار، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. إلهنا يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا كريم الصف، يا عظيم المن، يا عظيم
يا سيدنا يا غاية رغبتنا. اللهم يا حي يا قيوم اللهم ارحم هذه الدموع، اللهم ارحم هذه الدموع واقبل هذه الجموع، واقبل هذه الجموع وزدنا لك حبا وخضوع. إلهنا إلهنا نعوذ بك من الحرمان، نعوذ بك أن تطردنا، نعوذ بك اللهم في هذه الليلة الشريفة الكريمة أن تطردنا. إلهنا إلهنا إن حالت ذنوبنا بيننا وبين ليلة القدر فإنا نستشفع بين يديك لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. اللهم ارحمنا في هذه الليلة أجمعين، اللهم ارحمنا في هذه الليلة أجمعين. اللهم ارحمنا بالشيخ الكبير، بالأم الحنون الرؤوم، بالطفل الصغير، بالضعفاء والمساكين. اللهم اقبل توبتنا، اغسل حوبتنا، أجب دعوتنا. إلهنا جنبنا الخطايا والموبقات، جنبنا الخطايا والموبقات ووفقنا للعمل بالصالحات وأدخلنا جميعا فسيح الجنات، فسيح الجنات يا فاطر الأرض والسماوات. إلهنا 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 وقف المهمومون والمغمومون والمحزونون بين يديك في هذه الليلة، في هذه الليلة. إلهنا المهمومون والمغمومون والمحزونون كثير كثير كثير. اللهم فرج همومهم، فرج همومهم، فرج همومهم، اكشف همومهم، اكشف همومهم، اذهب أحزانهم، اذهب أحزانهم، تحنن عليهم يا الله. اللهم إن المرضى في هذا الجمع كثير، اللهم إن المرضى في هذا الجمع كثير كثير كثير. اللهم يا حي يا قيوم من لمرضى السرطان، من لمرضى السرطان إلا أنت، من للأمراض المستعصية والنفسية إلا أنت، من للمسحورين، من للمسحورات، من للمحسودين، من للمحسودات، من للمعيونين، من للمعيونات، من للممسوسين،
ممسوسات ليس لهؤلاء إلا أنت. اللهم اشملهم جميعا بعافيتك، اللهم اشملهم جميعا بعافيتك يا رب الشفاء اشفهم، يا رب الدواء داوهم. اللهم اشف القريب والبعيد، اللهم اشف القريب والبعيد، اللهم اشفهم على الأسرة البيضاء لا يعلم حالهم إلا أنت، لا يسمع أنينهم إلا أنت، لا يعلم بتوجههم إلا أنت. اللهم أنزل علينا وعليهم عافية عامة منك يا رحمن، وخص من ذلك أهلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم انزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وعند قيام الساعة آمنين. إلهنا من كان منهم في هذه الساعة مسرورا في قبره، مسرورا في قبره، اللهم زده سرورا وحبورا. ومن كان منهم في هذه الساعة معذبا اللهم بدل عذابه نعيما، مد له في قبره مد بصره. اللهم ارحم موتانا، ارحم من مات من أهلنا. اللهم ارحم من مات من أهلنا. اللهم إنك تعلم توجعنا لكننا لا نشكو حالنا إلا إليك. اللهم اجمعنا بهم في الجنات، في الجنات، في الجنات يا فاطر الأرض والسماوات. اللهم سخر لنا من عبادك الصالحين من يذكرنا ويدعو لنا إذا داهمتنا آجالنا وانقطعت آمالنا ودرس قبرنا ونسي اسمنا فلم يذكرنا ذاكر ولم يزرنا زائر. اللهم أحينا على التوحيد وأمتنا على التوحيد واجعلنا في الجنة من أهل المزيد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح المسلمين، اللهم أصلح المسلمين، اللهم أصلح حال المسلمين. اللهم إن حال المسلمين يندى له الجبين، يندى له الجبين. اللهم ردهم إليك، ردهم إليك ردا جميلا. اللهم أعد إليهم عزتهم، أعد إليهم هيبتهم، ألف بين قلوبهم، احقن دماءهم، احفظ أعراضهم وديارهم، واكفهم شر الفرقة والخلاف، واجمعهم على السمع والطاعة، واجمعهم على السمع والطاعة ولزوم الجماعة. اللهم إنا نستودعك عقولا وأفكار شبابنا وفتياتنا. اللهم احفظهم من الزيغ والضلال، اللهم احفظهم من الزيغ والضلال ومن كل فكر ضال، ومن كل فكر ضال. اللهم اجعلهم يقظين مستبصرين مستنيرين
اجعلهم أمناء على دينهم وأوطانهم ومجتمعاتهم. اللهم أقر بهم أعين والديهم وولاة أمرهم. اللهم احفظ إماراتنا، اللهم احفظ إماراتنا، اللهم احفظ إماراتنا، اللهم احفظ إماراتنا ودول خليجنا ودول خليجنا. اللهم من أرادنا وأرادهم شرا، اللهم من أراد بنا وبهم شرا، اللهم ضيق أنفاسه، ضيق أنفاسه، ضيق أنفاسه، أفقده حواسه، أفقده حواسه، اكفنا شره وبأسه. اللهم أدم وحدتنا وأعلي كلمتنا ووحد صفوفنا وقو شوكتنا وبارك لنا في أبطالنا وجنودنا. اللهم أنزع من قلوبهم مهابة عدوهم. اللهم هيئ لهم الأسباب وافتح لهم للنصر كل باب. اللهم ردهم إلينا سالمين غانمين منتصرين مستبشرين يا رب العالمين. اللهم ارحم شهداءنا الأبرار، اللهم ارحم شهداءنا الأبرار، اللهم ارحم شهداءنا الأبرار. اللهم اجعل أرواحهم في حواصل طير خضر تسرح في الجنة حيث تشاء. اللهم شفعهم في أهليهم، اللهم اجز آباءهم وأمهاتهم وزوجاتهم وذرياتهم وأهليهم عنا بكل خير. اللهم ارحم إمامنا وفقيدنا زايد بن سلطان، اللهم اجزه عنا جميعا بكل خير، اجزه عنا جميعا بكل خير. اللهم إنه أسس ووحد، اللهم إنه ألف وجمع وأسعد. اللهم اجعل رحمتك تملأ قبره وتغشاه، اللهم اجعل رحمتك تملأ قبره وتغشاه وأسعده اللهم في أخراه. اللهم بارك في ذريته وعقبه واجعلهم خير خلف لخير سلف. اللهم بارك لنا، اللهم بارك لنا في شيخنا خليفة بن زايد. اللهم مد في عمره وعجل عافيته. اللهم زده، اللهم زد، اللهم زد في أجره وثوابه، اللهم زد في أجره وثوابه. اللهم اغفر لوالديه، اللهم اغفر لوالديه، اللهم اغفر لوالديه. اللهم أسعده في إخوانه وأبنائه وأحفاده وجنده وأعوانه. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا وسائر أعمالنا. اللهم يا حي يا قيوم لا تجعل مقامنا هذا هو آخر العهد برمضان، لا تجعل مقامنا هذا آخر العهد برمضان. اللهم أعد علينا مرات ومرات، مرات ومرات ونحن في عافية وأمن وستر ومسرات. إلهنا إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن وإنا على فراق رمضان لمحزونون. اللهم إنا نسألك، اللهم إنا نسألك ألا تذهب عنا شهر رمضان إلا وقد أذهبت عنا ذنوبنا وسيئاتنا وخطايانا وآلامنا وأحزاننا وأمراضنا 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 وأمراضنا. اللهم يا حي يا قيوم اجعلنا في هذه الليلة من أسعد العتقاء. اللهم زف
إليك زفا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم يا حي يا قيوم، اللهم حقق لنا في هذه الليلة أمانينا. اللهم اشف المريض من أبنائنا، اللهم اشف المريض من أبنائنا وبناتنا. اللهم من سألك في هذه الليلة الولد، اللهم هب له ولدا صالحا، هب له ولدا صالحا، هب له ولدا صالحا. يا لنا من كان في هذا الجمع المبارك قاطعا لرحمه، قاطعا لرحمه، قاطعا لرحمه، نسألك، نتوسل إليك، نرجوك، نلح عليك في الدعاء ألا تقطع عنه رحمتك، لا تقطع عنه رحمتك، لا تقطع عنه رحمتك. اللهم يا حي يا قيوم تب عليه، تب عليه، تب عليه، واجعله كريما رسولا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنات والحاضرين والحاضرات. اللهم اغفر لشيوخنا واغفر للشيخات، اللهم اغفر لشيوخنا واغفر للشيخات. اللهم بارك لنا في الإمارات، اللهم بارك لنا في الإمارات، اللهم بارك لنا في الإمارات. اللهم أدم عزها، أدم عزها، أدم عزها، وأدم عافيتها، وأسعد قلبها، وأسعد قلبها، ومتعنا بجودها ووجودها، وأسعدها في ذريتها، وأسعدها في ذريتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم اجزي القائمين على هذا الجامع خير الجزاء، من عرفنا منهم ومن لم نعرف، من عرفنا منهم ومن لم نعرف. بارك لهم في أنفسهم وزوجاتهم وذرياتهم وأموالهم، وزدهم فوق الخير خيرا. اللهم اجزي المتطوعين والمتطوعات، اللهم اجزي المتطوعين والمتطوعات، واحفظ رجال أمننا وأخذهم عنا بكل خير، بكل خير، واصرف عنا وعنهم كل ضر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل عليه وسلم وبارك في الآخرين، وصل وسلم عليه وبارك إلى يوم الدين. الله